السلام عليكم. اليوم البنات خدمت البهله، فخرجت ليا واحد النص مشقق وواحد النص لا. فهاد اللاطه اللي خرجت ليا مشققاش، بغيت نشارك معكم الخطا اللي درت باش حتى نتوما ما ديروش. انا صراحة درتو غير سهوا مني، يعني ماشي ما عارفاش، وانما غير سهيت ودرتو، لانه انا مولفه كتخرج ليا ديما البهله على هذا الشكل هذا، مشققه مفرقعه، كتجي زوينة وكتجي غزاله، وراها بزاف النماذج خدمتهم وراهم كاينين في القناة. بالنسبة للخطا اللي درت هنايا، ونسيت انني ما نطفيش الفران من تحت، شعلت الفران من تحت ومن الفوق، فبذلك توزعت الحرارة وما عطاتش الجهد البهله باش انها تشقق، فخرجت ليا واحد اللاطه للاسف ما تشققاتش. وملي تداركت الخطا ديالي فطفيت البوطه من التحت وشعلت غير من الفوق حتى تشققات، وهانتومايا كتخرج رائعة وكتخرج.